واللي حمسني لما سمعت الأمير تميم بيقول إنه جمهور كرة القدم موعودين بتجربة استثنائية في الدوحة لكأس العالم هذا. فهنا أنا جاتني الفكرة إنه حروح لو مشي بعدين يعني. ال100 كيلو متر هذه فيها كثبان رمليه، اللي بعدها جبال، اللي بعدها ارض فاضيه، اللي بعدها مزارع. فانا قاعد امر بجميع التضاريس خلال في بلد واحده خلال شهرين. فالحمد لله ده شيء جميل صح.